في أضخم حرب تشهدها أوروبا منذ نهاية الحرب العالمية الثانية، الحرب الروسية الأوكرانية في شهرها الخامس، حملت القتل والدمار والمعارك الضروس، كما وضعت في ذاكرة حتى من لا يعرف عن حياة العسكر والجيوش شيئا. أسماء لأسلحة باتت على كل شفة ولسان، بعد أن استخدم الروس والأوكران من خلفهم أمريكا والقوى الغربية عديد الأسلحة المتطورة الجديدة والمدمرة، على رأسها الصواريخ التي كانت بيضة قبان. القتل والفتك والتدمير في كثير من المواقع والمعارك في حرب أفردت لها ستيب نيوز عديد الفيديوهات، ما يجعل الاشتراك في قناة ستيب نيوز طريقة مثلى لمعرفة أهم الأحداث التي تدور في هذا العالم لحظة بلحظة وبالصوت والصورة. صواريخ فتك الساعة. رغم أن أشهر وأقوى صواريخ العالم مثل الشيطان النووي الروسي أو ترايدنت الأمريكي أو حتى M51 الفرنسي لم تظهر حتى الآن في أسوأ حروب العصر بأوروبا، لكن التلويح بهذه الصواريخ التي قد تدمر دولا وتمحو مدنا بدأ فعلا، في وقت ما زال الجيشان يستخدمان لحد الساعة صواريخ فتاكة بينهما. صواريخ كروز من طراز كاليبر ذات الدقة العالية، حيث استخدمها جيش روسيا ضد المنشآت العسكرية والمباني الحكومية الأوكرانية في كييف وخاراكيف. كما حملت المقاتلات الروسية مجموعة أخرى لاستهداف البنية التحتية العسكرية في غاراتها. وفي الهجمات التي كانت تستهدف تدمير مبان ضخمة ومنشآت حصينة، استخدم الروس صواريخ اسكندر التي يبلغ مداها 500 كيلومتر لقدرتها على حمل رؤوس حربية بالغة القوة يمكنها تدمير أشد التحصينات. ويبدو أن المدى المريح لصاروخ اسكندر بالنسبة للروس جعل بالإمكان إطلاقه من بيلاروسيا حليفة روسيا. وبحسب تقارير عسكرية متخصصة، فإن أولى الهجمات الروسية كنقطة انطلاق للحرب كانت بصواريخ اسكندر، وانطلقت من أراضي بيلاروسيا بالفعل. ولم يكتف الروس بهذه الصواريخ الموجهة الدقيقة عالية التدمير، بل اعتمد جيش بوتين أيضا على راجمات الصواريخ متعددة الفوهات سوفيتية الصنع من طراز جراد وسيمرش وأوراغان، وهي مصممة لإطلاق وابل من الصواريخ القوية بهدف تدمير تجمعات القوات أو معدات عسكرية. ومن الاتهامات الموجهة لروسيا استخدام صواريخ محرمة دولياً، إذ أنها تتفكك في الهواء وتطلق ذخائر صغيرة شديدة القوة تتناثر على مساحة كبيرة لتصيب أهدافاً متعددة بشكل متزامن، إضافة لحديث الولايات المتحدة عن قاذفات صواريخ حرارية روسية متنقلة في أوكرانيا تتسبب بموجة انفجار شديد الضغط والحرارة، ما يؤدي لفراغ جزئي في مساحات مغلقة. وفي المقابل، رغم أن الجيش الأوكراني كان يعتمد على مجموعة من صواريخ سوفيتية الصنع يستخدمها الجيش الروسي أيضاً، لكنه لا يمتلك أسلحة دقيقة متطورة بعيدة المدى مثل اسكندر البالستية وصواريخ كروز كاليبر التي يمتلكها نظيره الروسي، ما يجعل الترسانة الصاروخية الأوكرانية تقتصر على صواريخ من الحقبة السوفيتية طراز توشكايو البالستية قصيرة المدى، وتحمل رؤوسا حربية قوية لكنها لا تتمتع بدقة كبيرة. إلا أن أوكرانيا ما عادت تعتمد فقط على ترسانتها السوفيتية القديمة بعد أن تلقت شحنات ضخمة من الأسلحة الغربية مثل صواريخ جافلين المضادة للدبابات الأمريكية الصنع، ويصل وزن الصاروخ إلى 22.3 كيلوغرام، ما يجعلها أخف بكثير من منظومة تاو الموجهة بالأسلاك أو غيرها من الصواريخ بعيدة المدى التي تتطلب حاملا ثلاثي القوائم وثقيلا. وبحسب خبراء عسكريين، يبلغ مدى الإقلاع الفعال لجافلين من 75 إلى 2500 متر، وأقصى مدى للإطلاق 4750 مترا، وأقصى ارتفاع 160 مترا.
وتعد صواريخ جافلين موجهة بالأشعة تحت الحمراء، وكان الظهور الأكبر لها في معارك أمريكا بالعراق وأفغانستان وسوريا. ومن أهم الصواريخ التي وصلت أوكرانيا من الغرب وألحقت خسائر كبيرة بصفوف الجيش الروسي صواريخ ستينجر المضادة للطائرات التي تطلق من فوق الكتف، خاصة وأنها صواريخ تفوق سرعة الصوت ويمكنها مواجهة تهديدات أي جسم معاد على ارتفاعات منخفضة، ويصل مداها إلى 5 كيلومترات بارتفاع 4800 كيلومتر. وتذهب تقارير عسكرية متخصصة إلى أنها قادرة على تدمير أي شيء يطير، حتى على مستويات منخفضة مثل الطائرات والمروحيات والطائرات بدون طيار وصواريخ كروز. ويصل إلى أوكرانيا تباعاً أسلحة أمريكية وأوروبية، بينها صواريخ مضادة للدبابات من طراز بانزر فوست 3 وصواريخ لاو البريطانية المضادة للدبابات. أقوى 10 صواريخ بالعالم. يبدو أن الحرب الروسية الأوكرانية جعلت صاروخ الشيطان الروسي أحد أشهر الصواريخ في العالم رغم عدم استخدامه، حيث انتشرت الأنباء عن الصاروخ RS-28 سارمات المعروف أيضا باسم الشيطان كانتشار النار بالهشيم، منذ أعلن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أنه سيتم نشر صواريخ الشيطان بحلول نهاية عام 2022، بالتزامن مع أنباء عن بدء تصنيع مكثف لهذا الصاروخ البالستي العابر للقارات، خاصة وأن صاروخ الشيطان يعد بحسب كثير من مراكز البحوث العسكرية المتخصصة الأقوى في العالم، مع مدى يصل إلى حوالي 18,000 كيلومتر، ما يمكنه من قصف سواحل أمريكا الشرقية ومحوها خلال دقائق، وتحويل أي مكان في أوروبا لرماد نووي بعشرات الثواني، وما أن يحمل رؤوسا نووية حتى تصل قوته التدميرية إلى 25 ميجا طن، وبالتالي يمكنه قتل مليوني شخص دفعة واحدة، إضافة لمحو مدن ودول بالكامل عن وجه الأرض. كما أن صاروخ بولوفا النووي الروسي ما زال يعد من بين أقوى 10 صواريخ بالعالم، مع مقدرته على حمل 10 رؤوس نووية بمدى يقدر ب8,000 كيلومتر، مع ميزة الهروب من الدفاعات الجوية. أما صاروخ RS-24 الروسي الذي يصل مداه لأكثر من 10,000 كيلومتر، ما زال مكوناً أساسياً بالجيش الروسي وقادراً على حمل عدة رؤوس نووية. ويضاف إلى قائمة الصواريخ الروسية الأكثر بطشاً صاروخ R-29 فيسوتا، ويبلغ مداه 8,000 كيلومتر ويمكن إطلاقه من الغواصات. وفي الولايات المتحدة الأمريكية يبرز صاروخ ترايدنت العابر للقارات، ويبلغ طوله أكثر من 13 متراً ويمكنه حمل 8 رؤوس نووية، ومداه يتراوح ما بين 2000 إلى 12,000 كيلومتر. كما تفخر أمريكا بصناعة صاروخ مينتمان LGM-30، وهو صاروخ باليستي عابر للقارات مع مدى يصل إلى 13,000 كيلومتر، يؤدي أهداف القصف الشامل في سلاح الجو. ومن أهم ميزاته أنه يشكل الفرع الأرضي للثالوث النووي الأمريكي، إذ يمكن إطلاقه من قواعد أرضية ويحمل 3 رؤوس نووية. ولفرنسا ترتيب أيضا بين أقوى الصواريخ في العالم، مع امتلاكها صاروخ M51 العابر للقارات بمدى أكثر من 10,000 كيلومتر، ويكتسب أهمية كبيرة بالنسبة لباريس كونه الصاروخ البالستي العابر للقارات الوحيد في فرنسا، ويمكن إطلاقه من الغواصات إضافة لقواعد أخرى. وللصين نصيب لا بأس به من بين أقوى صواريخ العالم، مع امتلاك بكين لصاروخ DF-41 أو رياح الشرق، وهو صاروخ باليستي عابر للقارات يعمل بالوقود الصلب،
ويمكن إطلاق هذا الصاروخ من منصات برية متحركة مثبتة على شاحنات أو قاطرات أو آليات عسكرية. ويمثل صاروخ رياح الشرق جوهرة التاج في قوة الردع النووية الصينية وأهم أضلاع الثالوث النووي الصيني. ولم تكتف الصين برياح الشرق 41 لتنتج صاروخ الدونغ فانغ رياح الشرق 31، وهو من الصواريخ طويلة المدى التي يمكن إطلاقها من الشاحنات، وقد بات ثاني أبرز صاروخ في عائلة الدونغ فانغ رياح الشرق، مع قدرته على حمل رأس نووية واحدة بمقدار 1 ميجا طن. وفي الصين يشتهر من بين أقوى 10 صواريخ بالعالم صاروخ JI-2 البالستي من الجيل الثاني العابر للقارات، حيث يطلق من الغواصات ليصبح البديل البحري لصاروخ DF-31، ويحمل رأسا نوويا يعمل بالوقود الصلب، ويبلغ مداه الأقصى 7200 كيلومتر. وأنت برأيك ما حاجة العالم لكل هذه الصواريخ الفتاكة إن كانت مهمتها الوحيدة تدمير الإنسان وكل شيء بناه على وجه الأرض؟